السلام عليكم البنات، كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. معكم امل ناصري. الا كنتي اول مره كتشوفي الفيديو ديالي ما تنسيش انك تشاركي في القناه وتضغطي على الجرس باش ديما يوصلك الجديد ديالي. ان شاء الله البنات اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه، ماشي غير البنات، الناس كاملين، يعني غادي نشارك معهم هاد الوصفه اللي مجربه 100%. انا جربتها انا شخصيا بالنسبه للناس اللي كيعانيو من السعال، يعني هذاك السعال اللي ما كيحيدش، يعني الا ما شربتيش يعني الدواء ولا زعما شي حاجه ما غاديش يحيد. انا هاد الوصفه البنات كما قلت لكم انني جربتها، يعني من اول استعمال ديالها كيبان لكم ان السعال، بالخصوص الا كان عندكم هذاك السعال الجاف، يعني الا شداتك ما كتحيدش. يعني كما قلت لكم من الاستعمال الاول كتحسوا بان داك الكحبه بدات كتنقص واحد شويه. وفاش كداوموها يعني بحال دابا تشربوا كاس في الصباح وكاس في العشيه، كتحيد يعني واحد اليومين 3 ايام صافي وكتحيد. بالنسبه للبنات ان شاء الله هاد الوصفه غادي نحتاجوا فيها كيف ما كتشوفوا، يعني البصله الحمراء، وهنايا البنات عندي العسل الحر. يعني العسل الحر يعني راه معروف الفوائد ديالو اللي غني عن التعريف، يعني اللي زوين بزاف للصحه ديالنا. والبصله حتى هي بما انها كتزيد انها كتقوي المناعه ديالنا، فكذلك هي كتصلح كما قلت لكم للسعال. فبقوا معايا باش نوريكم الوصفه كيفاش غادي نصايبوها. البنات غادي ناخذوا البصله كيف ما كتشوفوا، انا عندي هاد البصله شويه كبيره، غادي نستعمل غير النص ديالها بما انني غادي نصايب غير كاس ديال هاد الوصفه هذه. ناخذ هذه وغادي نقيها، نحيد العجينه وغادي نغسلها. بقاو معايا نغسلها دغيا. غادي ناخذ واحد الاناء فاش غادي نحكها، وغادي نحكوها بحال هكا، يعني غادي نحكوها مزيان باش كتطلق هذاك الماء ديالها. كما قلت لكم هاد البنات هاد الوصفه هذه راهي غزاله، كنتمنى انكم زعما ديروها يعني وتنصحوا بها حتى الاقارب ديالكم، راه زعما فعاله بزاف بزاف بزاف. عاد يعني فاش غادي نجربوها عاد غادي نشوفوا علاش انا كنقول راهي فعاله بزاف بزاف. غادي نبقاو نحكوها بحال هكا. بقاو معايا بما انا كملت الحكان ديالها ونعاود نرجع معكم. من بعد البنات ما البصله حكيناها يعني كيف ما كتشوفوا بحال هكا، يعني كطلقت هذاك الماء ديالها بحال هكا، يعني كتحكوها في هذيك المحكه اللي كتكون رقيقه. غادي ناخذوا دابا صفايه بحال هكا وغادي نصفيو فيها غير الماء ديال البصله، يعني تبقاو ديروا بحال هكا. يعني حتى يهبط غير الماء ديالها. يعني الماء ديالها كما قلت لكم راه مفيد بزاف بزاف البنات، يعني مزيانه كما قلت لكم الصدر ديالكم، وفي نفس الوقت يعني كتحيد لكم الكحبه ما كتبقاش. صافي نديرو بحال هكا باش يهبط هذاك الماء اللي باقي. وغادي نزيدوا عليها البنات فاش كناخذوا هذا الماء بحال هكا، يعني نتوما قياسكم، حيت البصله كتكون واحد شويه مجهده، يعني بغيتو تاخذوا بحال دابا انا عندي كاس شويه كبير، فغادي ناخذ شويه الماء ديال البصله زايد. كنتو بغيتو نتوما كما قلت لكم القياس ديالكم ديال الماء ديال البصله اللي تقدوا عليه انكم تشربوه. ودابا غادي نزيدوا عليه الماء يكون سخون كما قلت لها نتوما، يعني الماء يكون سخون. وغادي نزيدوا عليه العسل الحر، يعني غادي نخلطوا به واحد المعلقه ديال العسل الحر. يعني هاد الوصفه البنات كما قلت لكم الا كنتو امراض فيكم السعال غادي تاخذوا هاد الوصفه هذه في الصباح وفي العشيه. يعني كما قلت لكم في الاول راه اون فوا غادي نستعملوها مره واحده غادي تحسوا ان الكحبه ما بقاتش فيكم بزاف. يعني تخلطوا بحال هكا، تيتخلط البصله مع الماء مع العسل. وهي الوصفه ديالنا واجده،
يعني كتجي على هذا الشكل هذا البنات. يعني كنتمنى من الوصفه ديال اليوم ان شاء الله تكون عجباتكم، وما تنسوش انكم تبارطاجيوها مع العائله ديالكم باش حتى هما يعرفوا الوصفه ويستعملوها. ولا كنتي اول مره كتشوفي الفيديو ديالي ما تنسيش تشاركي في القناه باش ديما يوصلك الجديد. لهنا البنات كيسالي الفيديو ديالي، الى الفيديو الجاي ان شاء الله.